شيخنا رسول الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. الكل يحكي، لكن سأحكي مع التاريخ، سأذهب إلى التاريخ البعيد، سأحكي بقصيدة شعرية. أيها التاريخ يا أكبر شاهد، سأحكي أيام الماضيات والحاضرات. أنا الذي وهبت الوطن روحي ودمي، ولا شيئا أغلى منهما في ممتلكاتي. ضحيت بشبابي وأيام عزه بين ويلات الحروب وصعاب الأزمات. حملت السلاح بعزم في الوغى، مقدما أسمى وأنبل تضحياتي. في المواقع كنت أسدا ثائرا، وشهادة الفضل أكبر متمنياتي. ركبت المخاطر دون خوف، غير مبال بنعشي ولو أنه برفقتي. تقاعدت ورمتني الأيام بلا رحمة إلى زمن غدار قوي اللكمات. والمعاش الهزيل تركني بخوفي، أمشي مذعورا ضعيف القدرات. أصبحت مكتوفا ضعيفا بلا جهد، غير قادر بمصارعة الأيام القاسيات. طعنني الزمان وللحياة سائمة بفقر عتيد كثرت فيه آهاتي. ها أنا أعز وأرتى في حياتي قبل مماتي. أقصرت يوما من جهدي أو خذلتك يا جنديتي ويا مفخرتي.